السلام عليكم. في هاد لا فيديو غادي نشوفو ان دوزيام سيركوي. هاد لو سيركوي هذا عنده une particularité, c'est que c'est un circuit hydraulique à deux pompes. يعني اون براتيك عنده جوج ديال لي بومب hydrauliques d'alimentation ديال السيركوي de puissance et de pilotage. Très bien. نشوفو اشنو هو الدور ديال هاد لو سيستيم كامل. Il s'agit d'une installation pour mélanger des granulats avec un liquide. يعني عندنا إلا لاحظتو هنايا عندي واحد لا تريمي، داكور، يعني عندي واحد لا تريمي، كتعرفو اون تريمي، يعني كنعمر الفوق دي غرانولا، يعني الرملة دي غرانولا، و كنخلطها مع الماء باغ اكزومبل، داكور، كنخلطها مع الماء. شكون اللي يخلطها مع الماء؟ هاد لو مالاكسور دونك هو لو ميلونجور. دونك هاد لي شوز هادو بحال الا كيديروهم في لي سونترال ابيتون. لا سونترال ابيتون كيكون عندك السيما ميلونجيا بالرمله فوق في لا تريمي، كتخوى هنايا، والماء كيتجي عاوتاني من واحد لا كوندويت كيعمر هاد الباك، هاد الباك هذا ميلون، وكيجي المالاكسور كيخلط كلشي. ملي كيخلط لو مالاكسور، هاد لا بورت دو فيدونج كتخوى وكتشارجيها الكاميو باغ اكزومبل باش تديها اون زون اللي محتاجينها باغ اكزومبل. تري بيان، داكور. دونك السيستيم ديالنا هو هذا. شنو عندنا فيه؟ الا لاحظتوا عندنا واحد لا تريمي كتعمر بلي غرانولا، داكور، يعني لو صابل مع الرمله، المهم سي ان غرانولا، ياك. هاد لا تريمي هادي تتكون مسدوده. شكون اللي كيحلها؟ كيحلها واحد الفيران سميتو ان فيران في ان، داكور. عندنا واحد لو مالاكسور اللي كيخلط الميلونج، كيخلط داك الخليط، يعني كيزيد يمالاكسي. غراس اكوا كيفاش كيدير حتى يمالاكسيه؟ غراس لواحد لو موتور هيدروليك ام 1. يعني عندنا واحد الموتور هيدروليك ام 1 هو اللي كيدور هذاك لو مالاكسور باش يخلط لينا لو برودوي. تري بي. ملي كنوصلوا ليطا ديال انه لو برودوي تخلط ومزيان، شكون اللي كيحل لينا باش نخويو هذاك نخويو هذاك الباك، يعني نخويو هذاك المالاكسور اللي عامر باش نعاوتاني نزيدو نديرو اون كاجيت اخرى، داكور. دونك هنا شكون اللي كيحل لينا هذاك؟ كيحل لينا هاد لابورت. هاد لابورت هادي كتحل غراس ان دوزيام فيران في 2. تري بيان. دونك عندنا تروا زارتيكل امبورطون هنايا. عندنا فيران الاولاني فيران 1 كيحل لينا باش نخويو نعمرو المالاكسور بالرمله بلو غرانولا. عندنا واحد الموتور هيدروليك اللي كيدور لينا المالاكسور باش يخلط لينا داك الغرانولا مع الماء مع الليكيد. عندنا واحد الفيران في جوج اللي كيخوي المالاكسور ملي يكون بلان اي بيان مالاكسي، لو برودوي بيان مالاكسي، باش نديوه ليوتيليزاسيون فينال. تري بيان. دابا اون ا كومبري كيفاش كيخدم، شنو هو لوبجيكتيف ديال لو سيركوي. دونك غادي نجيو نشوفو دابا لو سيركوي هيدروليك كومون، شنو هما لي ديفيرونت كومبوزونت اللي كاينين فيه كي اسور لا رياليزاسيون ديال هاد لي زيتاب اللي هضرنا عليهم دابا، ديال لو بروسيسوس دو مالاكساج اللي كيطرا باغ اكزومبل. غادي تلقاوه في لي سونترال ابيتون ديال البني ولا ديال لي باراج، المهم لي سونترال ابيتون اللي كيصايبوا لو بيتون. تري بيان. دونك اون فا كومونسي كما العاده. اول حاجه عندي ان سيركوي هيدروليك كيبان قدامي، سي ان سيركوي هيدروليك. خصني ايدونتيفي لي ديفيرونت كومبوزونت، يعني ارتيكل شاك كومبوزونت هيدروليك نعرفها. ابخي عاد غادي ندير اون اناليز جينيرال ديال لو سيركوي. دونك اون كومونس بار لو كومونسمون. كنبداو ديما من لو ريزيرفوار اللي هو منو كتجي الزيت وليه كترجع، دونك هو البديه. دونك هنا مسميه، هنا عندنا 13 l'article 13 c'est un réservoir. Très bien. 14 c'est un filtre اللي كيفلتري الزيت à l'entrée des pompes. Très bien. P1 P2
هما جوج ديال لي بومب، يعني جوج ديال لي بومب عندهم كيدوروا. شكون اللي كيخليهم يدوروا؟ غراس ا لونترينمون ديال لو موتور الكتريك. هاد لي بومب الا لاحظتوا لاصقه وحده حدا وحده، يعني عندهم لو ميم اربر، عندهم لو ميم اربر، كنسميوهم دي بومب هيدروليك تانديم. يعني عندهم واحد لاربر دونترينمون بجوج بهم كيدوروا او ميم طون، ولكن لي كاركتيرستيك ديال كل وحده تقدر تكون ديفيرونت بارابور ا لوتر. 10 l'article 10 ولا l'élément 10 كيبان لينا باللي هو limiteur de sécurité dédié à la protection de la pompe P1. 11 c'est un limiteur de protection de sécurité dû à la pompe P2. donc هاد les deux limiteurs كل واحد فيهم مطاري مريقلي على une pression maximale اللي تقدر تهز هاد لا بومب. ملي يفوتها غادي يكون لونترينمون، غادي يكون البيلوطاج ديال هاد لو ليميتور باش يخلي الزيت ترجع للريزرفوار. ملي ينقص الديبي اوتوماتيكمون لا بريسيون فا ديمينيي، دونك il permet باش ان هاد لا بومب بي 2 تبقى تخدم في واحد ما تفوتش اون بريسيون ماكسيمال نومينال ديتيليزاسيون. لا ميم شوز بالنسبه لا بومب بي 1. دونك داكشي علاش كيدارو توجور شاك سيركوي vous allez trouver مورا لا بومب limiteur de sécurité اللي كيحافظ على لا بومب pour éviter la dégradation ديالها ولا انها تخدم في دي كونديسيون بلوس كو داكشي علاش صايبها لو كونستركتور. نشوفو 12 هنايا عندي سي ان فيلتر، ولكن هاد لو فيلتر هذا الي اكومبانيي افيك اون فالف كنسميوها كلابي اونتي روتور طاغي. يعني فيلتر معاه كلابي اونتي روتور طاري كوم ديجا سينيالي. هاد الكلابي هذا عندها ان سونس انفيرسي روتور، دونك ملي تجي الزيت بغات تدوز على الفيلتر ان سيغتان مومون نقدروا نساو الفيلتر ما نشونجيوش، غادي تكولماطا غيعمر بلي زامبيغتي، الزيت غتبلوكا هنايا إل نا با دو باساج. عندها لا بوسيبيليتي انها تجي هنا وتهبط وتدفع هاد لو غوصو هذا. ملي تكون لا بريسيون ديالها كبيره على لا بريسيون دو غوصو غتجي وتهبط للروتور. دونك بحال هاد الحاله هادي ايفيتون مثلا سيبوزون مثلا حنا درنا الفلتر ديريكت ما درناش هاد الكلابي هاد، ما درناش هاد الكلابي اونتي روتور طاري، غادي يقدر مثلا لوبيراتور ديالنا ولا لو ريسبونسابل مانتنونس ميثود ديال لانستالاسيون غينسى ما يبدلش الفلتر ديال هذيك لا بومب ديال هذاك السيركوي خدام باغ اكزومبل 3 شهور. غادي يتبوشا الفلتر، غتجي الزيت ما غتلقاش فين دوز، اوتوماتيكمون هذيك لا بريسيون غتفرقع شي زون. يعني هي الفليكسيبل غيطرطق، المهم لا زون اللي ضعيفه هي اللي غادي ترطق، يقدر يكوزينا الله يستر ان اكسيدون دو travail. Donc pour la sécurité ديال لو سيركوي vous allez trouver ديما في الروتور، يعني لو فلتر دو روتور دو سيركوي كيكون فيه ديما هاد لو كلابي اونتي روتور طاري انفيرسي pour كيما قلت لكم permettre le passage d'huile du retour sans filtrage au cas où le filtre est colmaté. ولكن كيصيفط لنا ان انديكاتور الطابلو دو بور باللي راه لو فلتر ديالنا اللي كولماطي pour le changer afin d'éviter انه لي زامبورتي ولا سخلكاج عندنا من الروتور يدخل لينا لا الريزرفوار وغادي يدير لنا ان بروبليم اللي غيخصنا نحلو نيطويو لو ريزرفوار كومبليتوم ولا نديرو لا فلتراسيون ديالو. Très bien. نشوفوا l'article 15. l'article 15 c'est une clapet anti-retour طاري، يعني عندها ما كتحلش واخا جات الزيت هنا باش دوز، هنا ما يمكن لها دوز الزيت حيت مبلوكيه، ولكن في هذا لو سونس هذا ما غاديش دوز الزيت الا الا كانت لا بريسيون ديالها كبر من لا بريسيون ديال روسو. شوفوا هنايا هذا 8 عندي سي ان ديستريبيتور. C'est un distributeur 3, c'est un distributeur 4 orifices d'opposition. C'est un distributeur 4 de
عندي فيه un ressort, donc il est monostable, à commande et il est électrique. يعني عندي une bobine électrique هي اللي كدير هي qui assure le pilotage ديالو. 7. C'est un distributeur hydraulique 4 orifices 3 positions, donc c'est un distributeur 4 sur 3 bistable, عندي فيه دو ressort de stabilité, donc bistable, يعني عنده bistable à commande et électrique. 6. Donc 6 ou 7 ils sont les mêmes, ils sont identiques, donc distributeur 4 orifices 3 positions, donc c'est 4 sur 3 bistable avec commande à commande électrique. نمشيو ل 5. 5 هنايا شنو هو 5 عندك هنايا 5 هنايا c'est une valve de séquence. 5 c'est une valve de séquence. شنو هي valve de séquence؟ valve de séquence هي بحال قلتي ما كتخليش الباساج ديال الزيت دوز sauf الا كاينه اون كونديسيون. هنا عندي هنايا مثلا لو موتور هاد لا فالف 5 هادي عندها واحد ليتيليتي بارتيكولير هنايا هي كدير بحال قلتي لو فريناج ديال لو موتور هيدروليك ام 1. مثلا عندي لو موتور هيدروليك ام 1 ما كنبغيش مثلا عندي عليه اون ليميت دو فيتيس عليه اون ليميت دو فيتيس. مثلا جات عندي اون بريسيون هنايا هذا غادي يدور يفوت مثلا 3000 تور ولا هذا ما بغيتش يدير 3000 يفوت 3000 تور. دونك كنحاول نريغلي هاد لا فالف هادي باش ملي تكون عندي اون سيغتان بريسيون هنايا غادي يتحل هاد لا فالف غادي يبيلوطي الفالف غادي يبيلوطي لو فالف هنايا هاد الزيت اللي غادي يدخل ديريكتومون هاد لا بريسيون الكبيره اللي جايه للموتور غادي دوز ديريكتومون للروتور. يعني ما غاديرش يعني غادي تنقص ديك لا بريسيون. الا جات واحد لا بريسيون كبيره للموتور باش تدورو افيك اون فيتيس كبيره غادي ترجع ديريكتومون للروتور غادي تنقص الزيت واحد الديبي غيدوز ديريكت للروتور. دونك لا بريسيون غتهبط ملي غتهبط لا بريسيون دونك لا فيتيس اوتوماتيكمون دو روتاسيون il va diminuer. دونك بور هاد لا فالف دو سيكونس il est dédié انه pour freiner le moteur et limiter la rotation ديالو à une vitesse admissible. M1 هو لو موتور هيدروليك. داكور لو موتور هيدروليك اللي قلنا il assure la rotation ديال لو مالاكسور اللي عندنا هنايا لو مالاكسور باش يميلونجي لينا لي غرانولا مع داك لو ليكيد اللي سوا الماء سوا دونك سي تال ليكيد داكور باش يميلونجي. Très bien. Vous allez me dire pourquoi on a mis هنا جوج ديال لي بومب. الى هاد لو سيركوي باغ اكزومبل غادي اسوريه ليا اون بومب علاش ندير دو بومب؟ دونك سي با اكسبري ماشي هما بغاو يخسروا الفلوس داروا عوض ندير اون بومب دوبل تجيني غاليه ندير اون سول بومب. دونك هادشي كله الي دو اسكو الى لاحظتوا لو موتور هيدروليك il va réaliser لو مالاكساج. يعني عندنا ان برودوي دونس عندي لو غرانولا مع الماء خصني نميلونجي. دونك بور في اسوري لو ميلونج دونك خصك ان كوبل كبير خاصك اون غروند بريسيون اي ان غرون كوبل. دونك هنا بور اسوري سا غيخصني اون بومب ليها بوحدو بور اسوري داكور بور اسوري لو مالاكساج داكور. ولا بومب الاخرى il est dédié انها تخدم لي فيران داكور il est dédié انها تخدم لي فيران بوحدهم. الفيران ديال الحل لا تريمي والفيران ديال الحل انه يخوي المالاكسور باش يعاودوا العمليه مره اخرى كوم ان سيكل. تري بيان. نشوفوا هنايا 1 et 2 هاد 1 et 2 ce sont شنو هما هاد 1 et 2 ce sont des accumulateurs. Les accumulateurs كنقولوا ديما il faut savoir que ملي تشوفوا un accumulateur في un circuit hydraulique c'est un accumulateur donc c'est une capacité de stockage de pression.
عندي واحد لينيرجي اماغازيني تمايا بور ليوتيليزاسيون ديالها. داكور، دايرها بور ليوتيليزاسيون. غادي نشرحو مزيان لاش صالحين هاد 1 اي 2. يلا لاحظتوا معايا السيركوي، هادشي اللي عندنا هنايا بين عندنا 4 كلابي اونتي روتور، عندنا هنا 3 كلابي اونتي روتور، عندنا هنا اكيوميلاتور 1 1 2 في1 1 في1 اي في2. دونك بحال دونك غادي نشوفوا نركزوا على هذا باش نشرحوا علاش عندنا نشرحوا هاد لو سيركوي اكزاكتومون. ابري سي ايدونتيك بالنسبه للوكا ديال في1 في1. تري بيان. علاش درنا لاكيوميلاتور تما وعلاش كاين عندي كلابي اونتي روتور؟ تري بيان. الا شفنا اونصومبل لو سير الفيران مثلا فيدو اللي كنهضروا عليه هنايا، عندي كيدفع واحد لابورت باش تسد وكيرجع باش تحل، كيجبدها باش تحل. تري سيبوزون مثلا سدينا هاد لو فيران، سدينا لا بورت. داكور، لا بورت الي فيرمي، دونك جات الزيت هنايا الى فيرمي ياك الى فيرمي لا بورت. ملي تسدات لا بورت صافي ريضنا لا ماشين، دونك اون اغيتي لا ماشين، ما بقيناش محتاجينها صافي. دونك سدينا المالاكسور خاوي لداخل ولا عامر. المهم دونك ما خصوش يعمر، حيت الا عامر المالاكسور ما خصوش يتسد وهو عامره، وما خصوش اون دوا اغيتي. دونك خصنا يتفيدونجا ويتنيطويا عاد اغيتيو لا بورت بور ايفيتي لا كوندونساسيون ولا لو كولوماتاج. دونك سدينا لا بورت، اغيتينا الموتور، كلشي واقف. الى هاد لا بورت هادي نورمالمون غادي تحل بلو بوا، غادي تحل بلو بوا، يعني بلوزن ديالها غادي تدفع الفيران باش يتحل. داكور، حيت الا ان بوا ياك الفيران ما جاتوش اون بريسيون باش تدفع، دونك غادي ترجع اوتوماتيكمون. شكون اللي كيخليها ما ترجعش؟ اللي يخليها ما ترجعش هو الكلابي اونتي روتور 4. ملي كيعمر هاد الفيران هذا كتجي الزيت هنايا كتدفع الفيران كيتسد لابورت. ملي تسد لابورت صافي، واخا ريضنا الزيت كتجي تدفعو هادي، كتدفع لابورت لاتيج، كتلقى الزيت ما عندها فين دوز، كتلقى عندها واحد الكلابي اونتي روتور ما يمكنلهاش دوز. تري بيان. غتقولوا لي ملي غادي ترجع، ملي غيرجع هاد لابورت ما كاين فين دوز هاد الزيت اللي عندي هنايا، دونك لابورت غتبقى مسدوده. تري. وعلاش درنا لاكيميلاتور؟ درنا لاكيميلاتور تمايا او كا او عندي واحد لافويت هنا ديال الزيت، الا عندي شي فويت ديال الزيت في هاد لي كوندويت، باش هذيك لا بريسيون اللي كتضيع يعمرها ليا. هذيك لا بريسيون اللي باقا في لاكيميلاتور هي اللي كتخلي ديما هاد لا بريسيون تبقى ستابل. واخا عندي شي فويت هيدروليك هنايا، داكشي اللي ضاع غيعوضو لاكيميلاتور، حيت كيخدم في هاد لوكا هذا كيخدم بحال لا بومب، حيت لا بريسيون اللي كتكون لداخل ديالو كبر من لا بريسيون اللي عندي هنايا، دونك هو اللي كيدفع، ماشي كتدفع فيه لا بومب، دونك هو اللي كيدفع يعمر لو سيركو. تري بيان. دونك هو اللي كيعطي دابا، دونك كيخدم اون بومب، حيت لاكيميلاتور حتى في لا بارتي الكتريك يا كيخدم كوندونساتور لا كيخدم هو اللي كيبرودوي، هو سورس دينيرجي ايلون ماغازين، ولكن ملي ما كتكونش الانرجي هو اللي كيولي سورس. دونك بحال لوكا ديال لاكيميلاتور هنايا، ملي كيعمر كتعمروا لا بومب، ولكن الا لا بومب ما بقاتش خدامه كيولي هو اللي كيعطي لا بريسيون او ليو دو لا ريسوفوار، هو اللي كي سورس دينيرجي. دونك بحال هاد لوكا هذا عندنا هنا اون سورس، دونك هو اللي كيبقى يخلي لا بريسيون تبقى ستابل هنا ديما. دونك لا بورت ما يمكنلهاش تحرك، الزيت تجي هنا ما غتلقى فين دوز، الا كاينه شي فويت كيكومبليها لاكيميلاتور، دونك لا بورت واخا عندها تقل ما يمكنلهاش تحل، واخا طرقنا واخا سدينا لا بومب ما خداماش ولا ماشين ما خداماش، لا بومب il ne peut pas s'ouvrir. لا ميم شوز بالنسبه لا تريمي 1، واخا تكون لا تريمي 1 عامره بلي غرانول، عامره رمله
لابورت داير واحد الضغط على في ان ما يمكنليهاش تحل، ما يمكنليهاش تدفعو واخا لا ماشين ما خداماش. علاش؟ حيت عندنا هنا كلابي 3 كلابي اونتي روتور 3 الزيت اللي بقى هنا محبوسه ما يمكنلهاش دوز، دونك عامر هذا ما يمكنش. وإلا كاينه شي فويت كيعوضها لينيرجي اللي عندنا في لا كوميلاتور. دونك جيسكو لا اون بيان كومبري علاش صالحين هاد لي زاكيميلاتور. ودونك هاد لو سيستيم هذا بوغ باش نطرونشي فيه كنسميوه ان سيستيم دو مانتيان اون بوزيسيون. لو مانتيان اون بوزيسيون جو سي تري بيان كاين حتى في الالكتريسيتي لو مانتيان، دونك هذا كيسمى ان سيستيم دو مانتيان اون بوزيسيون. ملي دفع لو فيران واخا ريت السيستيم كيبقى. هاد لي شوز هذا كيكونوا في لي شاريو اليفاتور. في لي شاريو اليفاتور الا كتشوفوهم مثلا شاريو اليفاتور ملي كتهز لوبرا ديالو واخا ريتي لا ماشين كيبقى لا فليش الفوق. علاش ما تهبطش لا فليش لتحت؟ ما كتهبطش حيت هذاك لو فيران فيه كلابي اونتي روتور ومعاه ان اكيميلاتور دو مانتيان، دونك كتبقى ديما مهزوزه. لا ميم شوز بالنسبه لي غرو، الكروات لا ميم شوز بالنسبه لا فليش ديال لا غرو. ملي كتهز لا فليش ديال لا غرو الفيران هاز واخا تريض لا ماشين لا غرو لا فليش ما كتهبطش. علاش؟ حيت عندي ان سيستيم دو مانتيان اون بوزيسيون اسوري بار اون كلابي اونتي روتور معها ان اكيميلاتور دو مانتيان تري بي. دونك نشوفو دابا او ديماراج شنو عندنا في لو سيركوي. اول حاجه كيكون عندنا ليطا انيسيال. ليطا انيسيال هو اللي كترسم عندي في السيركوي، ليطا زيرو. دونك ديمارينا لا ماشين شنو غادي يطرا؟ غادي يخدم لو موتور الكتريك. ملي غادي يخدم لو موتور الكتريك سكيل فا فير il va entraîner هاد لا بومب بي 1 اي بي بي 2. تري بيان. نبداو بي 2 اللي هي بروش دو موتور. دونك ملي غادي ديماري بي 1 شنو غادي دير؟ elle va générer ان دي بي. ملي غيجي هاد لو دي بي ديال الزيت ملي كيمشي تبعوا معايا لو شيما. دونك غيجي لهنا عندي واحد لو نو، عندي واحد لو نو هنايا غادي يدوز يحاول يدوز على ليمون 11. ما يمكنش يدوز على ليمون 11. علاش؟ حيت خاص لا بريسيون ديال اللي كاينه هنايا تكون كبر من لا بريسيون ديال الرسور اللي مازال ما كايناش حيت يلاه ديمارينا. دونك غادي تجي الزيت فين غادي تمشي عاوتاني هنايا تزيد تتبع لا فلاش غادي تمشي ديريكتومون لفين؟ غاتمشي الديستريبيتور نيميرو 8 اللي هو ان ديستريبيتور 4 sur 2 مونوستابل ا كوموند الكتريك. هاد ليطا انيسيال اللي عندي في 2 شنو عندي فيه؟ عندي فيه اش. دونك الزيت غادي تمشي هنايا فين غادي تمشي؟ غتمشي ياك غادي تمشي الزيت هنايا غطلع باش دوز في الموتور. ملي غتجي هنايا غتلقى الزيت محبو عندي هنا حبيسه. دونك الزيت غادي دوز على 5. ما يمكنلاش دوز على 5 الا الا وصلات اون سيغتان بريسيون. عاد غادي ترجع عاوتاني هنايا تهبط تمشي ديريكتومون للرو ترجع ل 15 دوز على الكلابي ودوز على الفلتر وترجع للروتور. تري بي. دونك الا ما بيلوطيتش الا ما خدمتش لا بوبين الكتريك ديال الديستريبيتور 8 شنو غادي يطرا؟ لا بومب بي 2 كتطلع الزيت وكترجع الزيت والموتور ياك غترجع الزيت وما كايناش عندي اوكين غوطا. داكور. وما غتكونش عندي حتى غوطا لا غوطاسيون. ما غتكونش عندي غوطاسيون ديال الموتور. داكور. ما غتكونش عندي اون غوطاسيون ديال لو موتور الا ما قلبتش هذا. داكور. دونك ما تكونش عندي اون روتاسيون ديال لو موتور ا ليطا انيسيال. علاش ما تكونش عندي لا روتاسيون؟ حيت عندي هاد 5. داكور. عندي هاد 5 هذا اللي كي اسوري لو فريناج ديال لو موتور او ديماراج. تري بي. يعني ا ليطا انيسيال غادي نديماري لا بومب بي 2 غادي تطلع لا بريسيون غتمشي هنا لا بريسيون
غادي تجي باش دوز على لو موتور. ملي غدوز على لو موتور غتجي غتلقى هاد 5 هادي غتلقى هاد 5 هادي لا بريسيون ديال هنا ياك غادي تكون كبر من لا بريسيون اللي جايه. دونك غادي دوز حيت عندي البلوكاج هنايا. دونك غادي تبيلوطي 5 وغترجع الزيت. دونك الموتور بحال الا عطيتيه الزيت من هاد الجهه وعطيتيه الزيت من هاد الجهه ما غيبقاش يدور. كون عطيتيه اون بريسيون في جهه واحده غادي يدور. يعني لا بريسيون داليمونطاسيون غتكون كبر من لا بريسيون ديال لا سورتي. دونك غادي يدور. ملي تكون لا بريسيون ديال لاليمونطاسيون ايغال ا لا بريسيون دو سورتي لو موتور ما غاديش يدور غيبقى ستابل. حيت لا بريسيون اللي عنده لهاد الجهه بحال اللي عنده لهاد الجهه ميمكنش يدور لاوكان سونس. داكور هذا هو لو سيستيم. دونك غتكون عندي لا بريسيون في لونطري بحال لا بريسيون دو سورتي حيت هادي يولي بحال هاد 5 هادي غتخدم بحال شانت بحال اون شانت. دونك يولي بحال تي لا بريسيون اللي عندي هنا هي لا بريسيون اللي عندي هنا. دونك لو موتور il peut pas tourner وغيبقى فيكس. داكور تري بيان. داكور نشوفو دابا لا بومب بي 1 الي حتى هي ملي ديمارينا شنو غادي يطرا. غادي تجي الزيت لهاد لو نو il ne peut pas partir. الزيت ميمكنلاش دوز على 10 حيت مازال ما وصلتش ما غاتوصلش لا بريسيون ماكسيمال دو فونكسيونمون. غادي تجي ديريكتومون غادوز على عندي هنايا هاد السونتر ديال لو ديستريبيتور 4/3 يعني ديستريبيتور 6. غادي تجي من هنايا. دونك لو سونتر اللي بلوكي غادوز عاوتاني للديستريبيتور 7. من ديستريبيتور 7 ما عندها فين تزيد غادي ترجع لهنايا وغادي دوز لهاد لو نو. ملي غتجي لهاد لو نو غتجي باش دوز عند 15 ما يمكنلياش دوز عند 15. علاش؟ حيت كاينه كلا بي اونتي روتور. دونك شنو غادي دير غترجع دوز للروتور. دونك اليطا انيسيال كنديماريو لا بومب بي 2 تدوز الزيت ديالها للموتور كترجع للروتور ما كيدورش الموتور غراس ا لا فالف 5. من لا بريسيون بي 1 غادي دوز غتطلع تمشي للسونتر ديال ديستريبيتور 6 وتمشي وما عندها فين دوز ترجع ديريكتومون للسونتر ديال ديستريبيتور 7 وغتهبط من السونتر ديال ديستريبيتور 7 غتمشي باش تطلع جهه الموتور غتلقى لك لابيس 15 وغترجع تمشي للريزيرفوار. دونك في ليطا انيسيال ديمارينا ما غيطرا يعني انت في الميكانيزم ما غتشوف والو. ديماريتي ما غتشوف والو كيدوروا لي بومب ما عندك حتى شي ما عندك حتى شي موفمون. ما كاين لا الموفمون ديال الموتور لا الموفمون دو فيران 1 لا الموفمون دو فيران 2 حتى حاجه ما كتحرك. دونك كاين سيركولاسيون دويل ولكن ما كايناش موفمون دو mécanisme. Très bien. Donc pour faire fonctionner le mécanisme, qu'est-ce qu'il nous faut? Il nous faut actionner les distributeurs. Voilà, très bien. Pour actionner les distributeurs, il faut actionner les bobines électriques. Pour actionner les bobines électriques, خصنا نشوفوا لو سيركوي الكتريك اللي كاين عندنا. يعني لو سيركوي الكتريك اللي هو هنايا. دونك سي بحال تيستان غراف سات سيركوي الكتريك باش نفهموا لاليمونطاسيون ديال لي ديفيرونت اليمون. شوفوا معايا هاد لا بارتي الكتريك. تري بيان. دونك خصنا نشوفوا هاد لا بارتي الكتريك نقراوها pour mieux comprendre le fonctionnement. علاش؟ حيت عندنا هاد لو سيركوي هيدروليك الي عندنا لا كوموند الكتريك. ما عندناش كوموند هيدروليك وما عندناش كوموند الكترو هيدروليك. عندنا اون كوموند اي بيغمون الكتريك غراس او بوبي. تري بيان. شوفوا معايا عندنا ان زيرو هنايا يعني ليطا زيرو مازال ما درنا والو في ليطا انيسيال. تري بيان. ملي درنا والو في ليطا زيرو شنو قلت لكم في ليطا زيرو؟ قلت لكم في ليطا زيرو ديماراج لا بريسيون ديال لا بومب بي 1. جو في ميتر لا فلاش. لا بومب بي 1 غادي دوز ديريكتومون الموتور غادي تلقى هاد لا فالف غادي تدور غترجع خاوي ترجع للريزيرفوار. لا ميم شوز بي 1 غدوز لا بريسيون غتلقى لو سونتر اوفير دو 6 غدوز منو لو سونتر اوفير دو 7
اللي غادي يلوحها للروتور حيت ما عندهاش الباساج الكوتي موتور غراس او فالف او كلابي 15. ندوزو دابا ليطا 1. شنو هي 1؟ قالك 1 غادي نبيلوطيو فين هي هي هادي غنبيلوطيو مع شنو هي دونك غادي نبيلوطيو شنو هي دونك غادي نديرو ليكسيتاسيون ديال لا بوبين كوتي يعني هاد لا بوزيسيون كوتي غادي تجي هي السونتر. دونك الزيت لا بريسيون بي 1 غادي دوز ديريكت كوتي لا فليش، غادي دوز ديريكتومون تمشي الجهه ديال لاتيج ديال الفيران، غادي تدخل الاتجاه ديال الفيران. ملي غادي تدخل الاتجاه ديال الفيران في 1 شنو هي غادي تدخل الاتجاه ديال في 1 دونك غادي تخوى ديك الرمله وداك لي غرانولا اللي كاينين في لا تريمي غادي تخواو الكوتي مالاكسور. تري بيان. او موم طون ملي كيتخواو هادو غتكون ليكسيتاسيون ديال ليكسيتاسيون ديال هي هادي. دونك غتاكسيتا ملي غادي تاكسيتا المالاكسور غادي لا بوزيسيون اللي عندي هنا غترجع هي هنايا. دونك الزيت اللي جايه من بي 2 il va prendre ce passage directement زيد وغادي تدوز لهنايا وغادي تمشي تدور الموتور والروتور غادي يجي غيتبع هاد لا فليش وغيرجع للروتور. دونك لو موتور غادي يدور او ميم طون ملي لا تريمي كتخوى من لي غرانيلا كيحاول يخلطهم المالاكسور. تري بيان. كيخلطهم المالاكسور ان سيغتان طون. الا لاحظتي هنا عندنا لو طون. دونك حتى تخوى او مومون ملي كتخوى المالاكسور لا تريمي المالاكسور كيخلطها. مازال ما درناش الماء، راه غير كنخلطوا الغرانولا. المالاكسور كيحاول يوزع هذيك لي غرانولا على الخويه كاملها باش يتقادوا وسط المالاكسور. داكور باش ما يبقاوش معرمين. يعني او ميم طون ملي كتخوى لا تريمي كيوزع دوك لي غرانولا وسط المالاكسور. تري بيان. ملي تسالي واحد الوقت يعني خوات لا تريمي اشنو كيطرا ندوزو ليطاب 2. ليطاب 2 شنو كتقول لك؟ غان اونترينيو بي. شنو هي بي؟ هي هادي. دونك غادي نكسيتيو لا بوبين بي. ملي غنكسيتيو لا بوبين بي لا بوزيسيون ديالها هي اللي غتجي لو سونتر. غادي تجي لو سونتر. دونك لا بومب بي 1 غتعطي الزيت ولكن هنا كروازي. دونك غادي تعطي الزيت للجهه الاخرى يعني غادي دوز الزيت للكوتي في يعني الزيت لا بريسيون بي 1 غتعطي الزيت غتمشي حيت عندي هنا كروا. دونك غتمشي الزيت هنا يعني غتمشي للجهه ديال الفي يعني غتمشي باش تخرج الفيران. ملي غادي تخرج الفيران غتخرج الاتجاه شنو غيطرا هنا غتخرج هاد الاتجاه هادي. دونك غتسد لا تريمي. خوات لا تريمي تسدات شنو غيطرا اخر ملي تسدات لا تريمي كاين البيلوطاج ديال شنو هي البيلوطاج ديال دونك غادي نديك الا لاحظتوا قبيلات في ليطاب 1 اكسيتينا هاد يعني ملي اكسيتيناها دازت الزيت دورات دار الموتور. دابا غادي نديزيكسيتيوها. داكور. دونك شنو هي غادي نديزيكسيتيوها؟ دونك غادي ترجع لليطا انيسيال. شنو هي ليطا انيسيال؟ يعني الموتور مريض. خوينا الغرانولا ياك في ليطاب 1 تا خوات خدمنا المالاكسور تا ميلونجا تا خلطها الوسط تا وزعها على المالاكسور. جينا ليطاب 2 ملي سالا المالاكسور اكسيتينا بي وسدينا لا تريمي. ملي سدينا لا تريمي ما كاينلاش يبقى يدور المالاكسور غنريضوا المالاكسور. دونك اكسيتينا ديزيكسيتينا باش نريضوا المالاكسور. تري. ملي ريضنا المالاكسور دابا شنو غيطرا في هاد الوقت هذا؟ غيخصنا هاد ام سي هذا غادي نبدا نخويو الماء نخويو الميلونج. غادي نبدا نخويو داك لا كونتيتي ديال الماء على حسب الفوليوم واش 1 متر كوب 2 متر كوب 1.5 متر كوب على حساب حيت كيقول لك تما كيكون دي راسيون بوغ شاك طون دو غرانولا شحال خصني ندير ديال الليكيد. دونك كنتسنى حتى يتخوى داك لو ليكيد. عاد غندوز ليطاب 3. شنو هي ليطاب 3؟ ليطاب 3 شنو فيها؟ غان اكسيتي شنو هي غان اكسيتي يعني غنخدم المالاكسور. ملي عمرت داك لو طون ديال لو ليكيد نيسيسير ديماريت
المالاكسور باش يخلط ليا الماء مع الغرانيولا، غيخلط واحد لو طون كبير لحتي عندي واحد لو طون تي دو. يعني داك الشيء مديفيني باغ لي طومبوريزاتور ديال لي بومب ديال لي بوبين، كيكونوا دي طومبوريزاتور، دي كونتاكتور طومبوريزاتور راكم تعرفوهم. انا في الالكتريسيتي ما انا جو ريان افو، ما ديما نعلمكم في لابارتي الكتريك. دونك انا جيساي او مينيموم دو فوز اكسبليكي كومون سا مارش، ولكن نتوما في لي كونتاكتور هذا راكم طياره فيه. دونك عندنا هنا واحد الطومبوريزاتور، المالاكسور غادي يخلط داك الماء والغرانيولا حتى يفوت داك الوقت تي 2، يعني لو طون نيسيسير فاش عارفو مخلط مزيان. شنو غيطرا؟ غندوزو ليطاب 4. ليطاب 4 غادي نكسيتيو السي. شنو هي السي؟ يعني غادي نخدمو السي هي هادي، يعني الفيران التحتاني في 2. ملي غنكسيتيو السي شنو غيطرا؟ هاد الكوتي ديال السي غتجي هي في السونتر، يعني لا بوزيسيون كوتي سي هي اللي غتجي في السونتر. دونك الا جات لا بوزيسيون كوتي سي في السونتر، لا بومب لا بومب تري بيان، لا بومب لا بومب بي 1 غادي دوز الزيت، غتلقاه هنا محبوس، غادي دوز الزيت ديريكتومون بي 1، غادي دوزها غتعطيها للجهه كوتي تيج فيران، كوتي تيج فيران، يعني غادي يدخل الزيت هنا باش الدفاع الفيران يدخل. ملي غادي يدخل الفيران، يعني ملي غادي يدخل هذا الفيران هذا شنو غيطرا؟ غادي تحل لا بورت دو فيدونج، يعني غادي نحلو ديك لابورت من بعد ما خلطنا الماء مع الكرانيلا، خصنا نحلو لابورت دو فيدونج باش تخوى تديها الكاميو ليوتيليزاسيون. دونك غادي تخوى او ميم طون ملي كتبدا تخوى شنو طرا؟ اكسيتينا باش نحلو الباب دو فيدونج في 2 باش تخوى، واكسيتينا ريضنا المالاكسور، ما كاين لاش يدور المالاكسور الوغ كو داكشي المالاكسور. دونك ريض المالاكسور، حلينا لابورت، ريض المالاكسور باش داك غيخلينا واحد لو طون. قالك هنا لو طون سوبيريور 30 سكوند، دونك سي دي طومبيراتور. غتسنى بين ما تعرف باللي راه لابورت كل داك الفوليوم كله خوا. ملي كيتخوى داك الفوليوم ديال اللي كاين في خوينا كله المالاكسور، داكشي اللي فيه المخلط، غنمشيو ليطاب 5. شنو غادي يدار من بعد؟ غادي اكسيتيو دي. شنو هي الدي؟ هي هاد الدي، يعني غنكسيتيو الكوتي ديال ديستريبيوتور 7، غادي يعني الكوتي دروا غادي يجي السونتر. ملي غادي يجي السونتر، لا بومب بي 1 غادي تعطي الزيت، ولكن غتعطيها انفيرسي، يعني غتجي الزيت من هنا، من هاد يعني غتسويفي لا فليش، غتمشي الكوتي في، يعني غادي تخرج الفيران. ملي غادي تخرج الفيران في 2 هو هذا غتخرجو. دونك غادي نسدو لابورت، غنسدو لابورت باش نعاودو لو cycle. D'accord? Donc, j'espère que vous avez bien compris le fonctionnement du circuit. C'est pratiquement, je considère que c'est la meilleure méthode pour bien étudier les circuits hydrauliques. Donc, j'espère que je suis fait le meilleur de moi-même pour vous expliquer au minimum les bases nécessaires pour la lecture des circuits hydrauliques des différents systèmes avec les différents types de pilotage du circuit hydraulique. هنا في هذا الكاد عندنا un pilotage purement électrique ديال les bobines. Donc et bon courage à tous.